الرئيس ديال نادي الوداد الرياضي اللي غلط غلطه كبيرة، سوء تسيير بهذه العبارة هذه. قدمت الاستقاله، جاو تحاسبوا معك اسيدي. اولا بسم الله الرحمن الرحيم، شكرا على الاستضافة. بالنسبة لرجوع الاداء ديال النادي الوداد الرياضي، هو المسؤولية كترجع كتحملها الرئيس، هو اللي كنقولوا حنايا رئيس نادي الوداد الرياضي. فريق الوداد كان غادي في الطريق الصحيح، كنا كنشوفوا في مقابله ديال الذهاب كيفاش كان الفريق الوداد هو الصف الاول، وفي المقابلات المؤجلة كنا في الصف الاول وعندنا ثلاث مقابلات مؤجلين، وكنا كننتصروا بثلاثة، نفوتوا الثانية بثمانية النقاط ولا تسعة النقاط. وللاسف كنشوف انايا الرئيس ديال نادي الوداد الرياضي اللي غلط غلطه كبيرة ما قدرتش تغفر ليه، لان باع اللعابه اللي كانوا مهمين في الفرقة، كما روش ولا عزيز كاي ولا الزمراوي ولا انزو. من تماك بدا التراجع ديال الوداد، سوء تسيير بهذه العبارة هذه. عندك مكتب لا علاقة بالكرة، جمعتي الناس كانوا ضدك في الانتخابات، كانوا منخرطين، هما كانوا ضدك، ملي كانوا معاك في نفس التوجه ديالك كانوا ضدك، وملي جبتيهم دخلتيهم عندك المكتب سكتوا. donc هنايا ماشي وداديين هادو، لا علاقة لهم بالوداد، والسبب الرئيسي ديال تراجع نادي الوداد الرياضي. وقع عنده ما يعطي النادي الوداد الرياضي بهذه العبارة هذه. نجح في التسويق، نجح فيه 100%، ولكن رياضيا ما نجحش. حنا كجماهير وداديه ما عندنا ما نديروا بالتسويق، ما عندنا ما نديروا بالتجارات، بيع التونيات ولا داكشي. المهم هو الالقاب. الحل الوحيد هو الرحيل ديال الرئيس ديال الوداد الرياضي، يمشي بلا مشاكل بلا والو، لان كره كاملة، كره القدم كاملة بنيه على الخبث بهذه العبارة هنا في المغرب، ماشي في اوروبا وفي العالم. هنا في المغرب مبنية على الخبث، خصك تكون شكاره au même temps تكون تعرف تسير نادي الوداد الرياضي، تعرف تسير، تعرف تبرك حداك شكون اللي غتبرك حداك واللاعبين اللي غتجيب. شكرا سي ايتمنى ما قدمتي للوداد من هذا المنبر، كنقول لك انايا كنطلبوا منك الرحيل ان شاء الله بحول الله، وتبقى العلاقة بيناتنا زوينة ان شاء الله بحول الله. راه ضروري، حنا ماشي يحط وراقيه ديالو ويمشي يقدم استقالة ويمشي، لا، تحاسبوا معاه، لان باش تكونوا فاهمين، نجحتي في شي حوايج وديتي الفلوس وكديتي المسائل، لا فيها عادية، خصك تحاسب على هذا الشيء. لا دوزتي واحد العام ونص ولا عامين في الوداد، انا حنايا كجماهير وداديه ما كاينش حضر راسك كنت غادي في حالك تقدم استقالة وتمشي في حالتك، لا، قدمتي الاستقالة جاو تحاسبوا معاك اسيدي. الدور ديالنا حنا في الوداد هو التشجيع ديال النادي الوداد الرياضي، وانتم كمنخرطين راه الدور ديالكم هو هذا ان شاء الله بحول الله. ولا حنا واضعين ثقة كبيرة في المنخرط، مؤسسة المنخرط اللي فيها صراحة فيها ناس تبارك الله مستوى عالي، وداديين كيحبوا الوداد وكيدافعوا على قميص ديال النادي الوداد الرياضي. انا من هذا المنبر كنقول لكم انتم هما اللي مسؤولين على هذا الشيء هذا. كنتمنى من الله سبحانه وتعالى تكون واحد الجلسة ان شاء الله، ونجيبوا الناس اللي المعنية بالامر ان شاء الله بحول الله، وتكون محاسبه. بهذا المنبر كنقولها، ماشي كل واحد اللي عنده شي رئيس تجيبوا لنا حنايا هنايا، هذا راه ماشي الوداد وما ادراك ما الوداد. هو يتمنى في مستوى عالي والعائلة كيفاش دايرة والمستوى وكشي، وراه ما نجحش الوداد. ماشي من هبه ودب تجيبوا لنا يجي يسير الوداد. خصها تكون واحد اللجنة مؤقتة ان شاء الله بما فيها ناس كفاء من المكتب القديم ولا كفاءة كبيرة ان شاء الله بحول الله. راه كاينين نادي الوداد الرياضي، راه ما كنشوف، راه ملي كتقول نادي الوداد الرياضي راه عنده كيان كبير، راه منخرطين، راه مسؤولية عليكم نتوما. والوداد ما دام كاين واحد الكيان سميتو الونرز، راه لا خوف على الوداد. كنقول ان الناس ديال الونرز نتوما هما نتوما راه كبر من المنخرطين وكبر من الرئيس وكبر من اللعابه وكبر من كل شيء، ولكن الوداد كبير علينا كاملين. نتوما ولاد الوداد، نتوما اللي غتسيروا الوداد ان شاء الله، نتوما اللي غتقادوا الامور، لان اللي معنيين بالامر هو هما الوانرز، اللي معنيين بالامر والناس اللي كيغيروا على الفرقة واللي كيدافعوا على الفرقة راه هما الوانرز. والمنخرطين حنا عطيناكم المسؤولية ديالكم، نتوما اللي غادي ديروا، غادي تسيروا ان شاء الله الوداد ان شاء الله بحول الله. وخلينا كفانا اللي عنده شي رئيس تجيبوا لينا، ما بغيناش هذا الشيء عاد شي واحد كيصرف عليه شي واحد يجيبوا لنا يحطوا لنا، ما بغيناش هذا الشيء هذا. كون رئيس مستوى عالي ان شاء الله ونصادقوا عليه كاملين، لا وانرز ولا الجمعيات ولا المنخرطين ولا قدماء اللاعبين، اي مكونات ديال الوداد كاين الوداد كامل ان شاء الله بحول الله نديروا بيد ايد في يد ونسيروا الفرقة ديالنا. ولا خوف على النادي الوداد الرياضي ما دام كاين الجمهور ديالو، كاين وانرز وكاينين قدماء اللاعبين وكاينين المنخرطين وكاينين الجمعيات ان شاء الله بحول الله غنديروا يد في يد ان شاء الله ونوقفوا ان شاء الله هذا النادي ان شاء الله بحول الله، وننافسوا ان شاء الله عاوتاني ان شاء الله، ونرجعوا للالقاب ان شاء الله بحول الله.